السلام عليكم خوتي العزاز، خواتاتي الغاليات، مرحبا بكم في هذا الفيديو، فيديو جديد، ونتمنى يلقاكم هذا الفيديو باحسن الاحوال ان شاء الله بصحة جيدة. جيت ندير معكم هذا الفيديو خصيصا بالفرحه الكبيرة اللي كنحس بها وكيحس بها كل مغربي ومغربيه. الله يحفظكم يا ربي من طنجه للكويره، ويحفظ كاع الجالية اللي خارج ارض الوطن، والله يحفظ كاع الناس الدول اللي فرحوا معنا لهاد الفرحة. وشكرا بزاف بزاف الناس اللي صوتوا علينا على هاد القرار هذا ديال الصحراء المغربية. الحمد لله فرحنا بزاف، نشطنا، شطحنا، غنينا، الحمد لله فرحنا بزاف، الحمد لله والشكر لله. فرحة لا توصف، وفرحة اللي غادي تبقى دائما راسخة في ذهن كل مغربي ومغربية دائما من كل سنة إن شاء الله. والله يجعل دائما يا ربي أيامنا أفراح ومسرات. الحمد لله فرحنا بكأس العالم ديال الشبان، ما جلسنا والو، فرحنا بالصحراء. إن شاء الله نفرحوا بكأس العالم ديال الكبار، وإن شاء الله نفرحوا بكأس إفريقيا. والحمد لله هذا فضل الله عز وجل اللي بغانا وبغى يفرحنا، وبلادنا الحمد لله غادية في ازدهار. ويا ربي يا ربي نبقاو دائما فرحه ورا فرحه ورا فرحه، والحمد لله. والله القسم الا واحد الفرحة ما توصفش قلوبنا، الحمد لله. والله يجعل ايامنا افراح ومسرات. وشكرا بزاف كاع الناس اللي فرحوا معانا، والحمد لله. الله ينصر ملكنا وينصر شعبنا وينصر بلادنا، ويخلينا دائما ان شاء الله فرحه ورا فرحه. وهذا من فضل الله عز وجل. يا ربي دائما نكونوا فرحانين. وشكرا بزاف ومع السلامة.